معلومة حبيت انوه عنها يا جماعة، شريط الليدات ده افضل من مجموعة شرايط الليدات اللي من النوع ده. ليه؟ انت هنا لو ركزت هتلاقي فيه كل ليد معاه مقاومة خاصة بيه، وهو ده الصح وده اللي بيحافظ على عمر الليد فترة طويلة. لكن انت كل 4 ليدات متوصلين على التوازي بدون مقاومة تحد التيار اللي مرر فيه الليدات. أشباه الموصلات بتتأثر بدرجة كبيرة بتغيرات شدة التيار في الدايرة، فبتأثر على عمر الليد لو التيار زاد عن قيمة معينة. فعملية التبريد عملية مهمة، وضبط شدة التيار عملية مهمة. هنا في النوع ده من الليدات وجود مقاومة بتحد تيار كل ليد ده أفضل من إنك أنت توصل كل مجموعة ليدات مع بعض بالشكل اللي احنا شفناه هنا في الشريط ده. تعالوا يا جماعه نشوف اللمبات بعد ما جمعتها بالامس ووضعت عليها السيليكون لتثبيتها. ثبتها بالمشابك من هنا كده على ما تجف.
عندك هنا أربع لمبات مزدوجة و4 مفرد. دلوقتي يا جماعة بعد ما ركبنا اللمبات في السقف، تعالوا نجربها. دول زوج لمبات ودول الزوج التاني. بسم الله ما شاء الله، اضاءة قوية جدا وتعتبر بتكلفة زهيدة جدا، يعني بصراحة اضاءة روعة. في فيديو سابق احنا كنا قارنا فيه ما بين شدة اضاءة لمبات ال LED ولمبات الفلوريسنت، وعرفنا طبعا ان لمبات ال LED بتكون قدرتها اقل وتعطي اضاءة اكبر. فلو انت عايز توفر في الطاقة الكهربائية استخدم لمبات ال LED، هتوفر معاك في الكهرباء وهتديك اضاءة قوتها اعلى. في ختام الفيديو لا تنسى الاعجاب ونشر الفيديو ليستفيد غيرك منه. وفي الختام لا يسعني الا ان اقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.